L'appareil ما دخلاتش عندنا بعد. حنا القسم دخل عندنا مول l'appareil، قال لنا واش عندكم شي حاجه؟ حلفنا ليه وخرج بحاله. والله الا الباك ديال هذا العام ساهل بزاف. بعد ال physique حطوا لينا ساهله في المتناول ديال الجميع، فهمت؟ لا لا، والله الا ساهل على حسب الشعب. الا كنتي physique راه غيشرحوا داكشي اللي حفظنا هو اللي لقينا. تعاملوا معنا والاساتذه هما دايرين خدمتهم. حنايا راه باغيين نفرحوا هذا العام والدينا بهذا الباك وصافي. لا، المراقبة زوينة زوينه، مزيانه. L'appareil ما دخلاتش عندنا بعد. حنا القسم دخل عندنا مول l'appareil، قال لنا واش عندكم شي حاجه؟ حلفنا ليه وخرج بحاله. اقسام اخرين دخلت لهم l'appareil، حنا ما شفناش l'appareil. دوز الصراحة مزيان، هو شوية الصراحة شي حوايج ما خرجتهمش، ولكن داكشي اللي قديت عليه خرجتو وصافي، داكشي داز مزيان. L'appareil ما ستريساونا ما والو، و les profs داروا خدمتهم. الصراحة les profs ما زيرونا ما والو. جات عندي استاذه لقاتني مستريسي، قالت لي حاول تجمع النقاط ديالك وهذا، ما تخاف ما والو، داكشي راه مزيان صراحه. والله الا شكرا بزاف، وشكرا لوالدينا مقاتلين معانا وداكشي كامل. واحد الكلمه، الله يخلف على التمر اللي عطاتني الوالدة في الصباح هو والكركاع. والله الا دار خدمته. الامتحان داز زوين، داز ساهل. حنا STE تعاملوا معنا الصراحه، ما حطوا لينا داكشي ساهل. مراقبين تعاملوا معنا، ما ستريساونا ما حتى شي حاجه. حتى داك اللي كيكونترولي على قبل التليفونات دازو tranquille، ما صدعوناش ما حتى شي حاجه، ما ستريساوناش. اعتبرناه هز قراده وكيشوف، صافي، هادشي اللي كاين. ما سمعنا حتى شي رنة هاتف وداكشي داز بخير، وان شاء الله كلشي بخير. لا لا، صراحة داكشي اللي بريباريناه هو اللي لقيناه. حطوا لنا ال chimie ساهله، nucléaire ساهل، المهم داكشي كامل ساهل. الحاجة الصعيبه ما حطوهاش. تعاملوا معنا وشكرا لهم، تحياتي. صراحة امتحان في متناول كان. L'électricité كانت تحطات زعما normal، الا في partie RLC كانت شوية صعيبه، اما في partie ديال ميكانيك كانت شوية صعيبة في شي حوايج، زعما الا كنتيش مراجع ما تجاوبش، واسئلة الاخرين خصوصا كانوا ديما، فهمت، كتحطوا صعاب. وفي partie ديال les ondes ما كانوش تحطوا. انا كنت معول على les ondes حيت ذاك العام تحطات les ondes ثاني، قلت زعما يقدروا يعاودوا يحطوها. ساعة حطوا ال nucléaire. ال nucléaire جاوبت عليها جوج اسئلة الاولين صافي. المهم جمعت واحد النقيطات ضامن فوق معدل ان شاء الله. والصراحة الحراسة كانت مشدده، ما كناش نقلنا، ولكن كان كنقلب التليفونات حيت ما دوزوش السكانر. كان هذوك اللي ما دخلوش التليفون بحال اللي تصيدوا. لا، les appareils كانوا ما دوزوهمش، دخلوا بهم القسم وخرجوا. يعني ديك اللعيبة ديال راه سكانو ما سكانوش، بحال ما داروا والو. الصراحة امتحان داز، شوف 10 الوراق سهل. اللي فاهم راه غيخدم، اللي ما فاهمش راه حتى هو غادي يخدم، وبغينا حنا ننجحوا ان شاء الله. المراقبة الصراحة كانوا مزيانه. في الاول كانت مراقبانا دريه سيده وحده، كانت مراقبانا سيده وحده، فهمتيني، عادي كنضحكوا اللعيبات. حنا طحنا مع ولاد قسمنا حيت حنايا تكنيك وحدنا، صافي. الحمد لله راه خدمنا مزيان وما كان لا stress لا والو، وان شاء الله ننجحوا. ديك دوريتوس كاع ما كانش، والله دخلوهم ما يخرجوها، ما مخدموهاش كاع. امتحان كان ما بيهش، كانوا بارتيات صعاب وبارتيات ساهلين. داكشي بصراحة الاحساس بحال كدوز في قسمك، ما كانش داك la tension وداك stress، عادي كلشي مزيان. كانوا ولكن ما دوزومش لينا حنا كاملين، غير من حدا الباب وسولونا واش عندنا التليفون، صافي. صراحة امتحان كان ça va pas mal، ماشي صعيب بزاف وماشي ساهل صراحة، بين وبين، ولكن ما حطوش لنا les ondes. ما كنا معولين صراحة على les ondes وداك الشيء، ما حطوش لنا في شي، ما حطوش لنا شي دروس اخر كنا صراحة معولين عليهم، ولكن ça va داز شوية صراحة مزيان، ça va. لا، ما كانش لي صراحة الغش، ما كانش شوية قضية مزيره، مزيرين شويه، ماشي مطلوقه. لا، كانت l'appareil، كانت دوزوها، ولكن غير سولونا بحال هكا واش عندكم التليفون واش كذا وصافي ودازو، ما ماشي شي حاجه.